زقفولي. طبعا انا خايف منكم بصراحة، ومش عارف كيف اصور سناب، ومش عارف شو، وانا كنت مسافر، يعني انا كنت مسافر ما كنت موجود بدبي. صار معي كثير احداث وكثير شغلات لازم نحكي فيها، بس بصراحة انا خايف منكم ومش ونسيت كيف اصور سناب شات. صار لي فترة طويلة غايب عنكم، بس بنعمل شغلات كثير مهمة وشغلات الحمد لله مبسوط من جوا وانا بعملها. راح اشرح لكم عن الشغلات هاي، وراح اشرح لكم يعني في كثير مواضيع وفي كثير شغلات راح نحكيها مع بعض، بس انا بعتذر منكم بس لاسباب معينة يعني. طبعا اليوم عندنا تصوير كثير مهم مع اليوتيوبر، معانا اول شخصية رغد، عندنا هون رغود، رغد فهمي، وعندنا هون اياتي. هلا والله. طبعا هسه في تحدي بيناتنا، ترقبوا قريبا راح ينزلوا. مين معنا كمان؟ معانا هون الشيف، شيف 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 شيف. ترقبوا ترقبوا، في اشي كثير قوي قريبا راح ينزل. ومعانا هون ابن حتوتة، هلا والله. طبعا اول لقاء بيني وبين ابن حتوتة. اهلين والله. والله مبسوط كثير بمعرفتك. تسلم. بس اليوم احنا يعني مش اعداء، بس في بيناتنا تحدي. انا بتحدى ابن حتوت، يعني احنا الاربعة بنتحدى بعض، وترقبوا. انا الفايز ان شاء الله. شو رايك؟ انا بحس انا الفايزه. شو رايك في الجو اللي هسه احنا فيه؟ والله انا حاسس اني حفوز، بس هذا اللي بعرف. بس انتوا رح تحكموا مين اللي بيفوز، ابن حتوتة ولا انا ولا رغود ولا اياتي. كونوا جاهزين لكل شيء جديد. طبعا هون عندنا team تصوير واحنا بنص التصوير هسه، بس حبيت اطل اسلم عليكم واحكي معكم كم كلمة ورد ارجع لكم. يلا bye. Bye.